السلام عليكم. النهاردة معانا غسالة زانوسي اكواتيك الباب الصغير، هنعمل لها تجديد شامل وهنزل كذا فيديو ورا بعض. دلوقتي هنفك الغطا بتاعها من المسمارين اللي ورا، مسمارين 8 ملي اتكشفت كده معانا. هنفك الثلاث مسامير دول برضه بنفس المفتاح 8 ملي، وهنا ودول التلاتة دول هيفصلوا البودي النصين عن بعض. وفي 4 مسامير تاني، 2 في الخلف اهم، ده واللي جنبه اللي قصاده، وفي الزاوية جنبه واحد متغطي بغطا بلاستيك. هتشيل الغطا بمفك رفيع وتطلع المسمار كده. اتكشف معانا البودي من ورا. واضح ان الغسالة الموتور هنا اتحرق، الروزيتا بتاعته نزلت عليها مية من الحلة، فعملت حريق في الموتور نفسه، وطلعت النار على الحلة سيحت جزء منها. احنا هنغير كل حاجة فيها بايظة. هنا المية اللي نازلة من الحلة هي السبب، اللي نزلت على الموتور ووصلت للروزيتا فحرقت الموتور وحرقت الحلة كمان. النار طلعت على الموتور وعلى الحلة، لما نفكها هنشوفها. وهنا المية مصدية تحت اهي، معلمة في البلاستيك بتاع القاعدة. هنفك اول حاجة التقل الخرسانة ده اللي هو بتاع الاتزان بتاعها، الثلاث مسامير دول والورد بتاعتهم نشيلهم هنا مكانهم. هما بيبقوا 4 اماكن بس 3 مسامير اللي راكبين، وهنشيل السير بكل سهولة كده. هنا الموتور هنفك المسمار ده واللي قصاده اخوه، هينزل معانا الموتور خالص. هنتعامل مع الحرق ده بعدين، بس اول هنفك الحلة. ده المسمار التاني اهو، هما المسمارين دول، وهتزقه كده ورا 2 سنتي هينزل. هو كده نزل معانا. معلش انا بصور بايد واحدة وماسك الكاميرا بايد، فمعلش مش زي كل التصوير اللي بعمله. هنا نزلنا الحلة بقى، فكنا السوست بتاعتها، وهنفك حوالي 14 مسمار من حواليها او 15 مش فاكر. فكنا المسامير اللي حوالين الحلة اللي ماسكين النصين ببعض. اتكشفت معانا الحلة الاستانلس. طبعا هنا واضح انها سيئة جدا من المساحيق الرخيصة، هي مبوظة الغسالة دي. ده النص اللي فيه اللي قدام اللي فيه كاوتش الباب، طبعا مترصف فيه مكان المساحيق. هنا الحريق اللي كان في الموتور طالع طبعا على الحلة، وفي جزء من الحلة مبعك كده اتعوج من الحرارة. هنشوف لما نفكها، هنشوف مقصرة اتخرمت ولا شغالة ولا مش هتشتغل معانا. لما هنفك المسمار 17 دوت هيطلع معانا، وهننطر الطنبورة دي. ده مكان الحريق بتاع الموتور من جوه، من بره من الناحية التانية. طبعا شايفين المسحوق الرخيص عامل ايه كله جير وكله حاجات مش حلوة، فماسك في الحلة الاستانلس من بره عامل زي الاسمنت، ومغطي السخان. طبعا ده مكان حريق الموتور زي ما قلنا لكم. سمك جامد قوي بتاع عامل زي الجبس او الاسمنت، ماسك فيه جامد جدا. دي هننضفها وهنخليها ستانلس تاني زي ما كانت من جوه وزي من بره، بس هي صعبة شوية، بتاخد مجهود جامد يعني، مش هتنضف بسهولة، لان بقالها زمن واول مرة تتفك الغسالة دي. هنا فكنا المسمار، فكنا الطنبورة وحطينا المسمار وبندق عليه بالشاكوش عشان ننطر الحلة اللي استلس من البلي اللي فيها الاكس من البلي. وكده بكل لما يدخل المسمار شوية نفكه وندق شوية لحد ما سقطت معانا كده. ممكن نحط برضو بنز جوه المسمار مكان المسمار ده وندق دقيقتين، هيطلع الفاضل سنتي ولا حاجة كده. طلعت معانا اهي، باين مكان تسريب من الوتر سيل. دي الحلة الداخلية.
طبعا الفيديو ده هننضف فيه بس كل المكونات، لان مش هينفع نقفل على كده. الحلة دي مش هينفع نتغسل فيها على كده عشان الناس اللي بتشتكي الغسيل بيتحط ويطلع مش نضيف بسبب الحاجات اللي جوه دي. طبعا ما اقدرش اقفل على كده. طبعا احنا هنفور البيلي والووتر سيل من الحلة الخارجية ببنز وشاكوش، هيطلعوا معانا بكل سهولة. بص الكاوتشة بتاعت الحساس بتاع الترموستات متغطية خالص، حوالي ملي ونص او 2 ملي. عامل زي الاسمنت جامد جدا، بس عشان على كاوتشة طرية فطلع معايا بسهولة، لكن التاني متعب. الكاوتش اللي حوالين السخان برضو كله متغطي. كل ده هننضفه في الفيديو دوت، هنشوف كل الحاجات التالفة اللي فيها هتتغير. هيبقى في كذا فيديو ورا بعض للغسالة. علشان ما يبقاش فيديو واحد والناس تمل ويبقى طويل، وكل واحد يشوف هو عايز ايه. اللي عايز يغير مساعدين هيخش على الفيديو بتاع المساعدين، اللي عايز يغير ترومبا يخش على الفيديو بتاع الترومبا كده. هعمل كل حاجة في فيديو لوحدها قصير علشان تسهل على الناس الحصول على المعلومة اللي هم عايزينها. هنا حاولت طبعا بصنفرة بسلك، مفيش فايدة، مفيش حاجة جابت معايا نتيجة غير فرشة سلك ركبتها في الشنيور. هي دي اللي جابت وعملت الحتة اللي انا وريتها لكم دلوقتي، وهوريكم بعملها ازاي. دي فرشة سلك بتركب مكان البنطة، بس بهدلت المحل بودرة طبعا. يومين كاملين اعمل في الحلة دي، وهوريكم شكلها ايه طلعت لما طلعت في الاخر. لو حد عنده اي سؤال يكتبهولي في التعليقات وان شاء الله اجاوب عليه. وان شاء الله ده فيديو كده مبدئي هننضف فيه الغسالة، الاجزاء اللي هنقفل عليها بعد كده عشان تبقى الغسالة ترجع جديدة زي ما كانت. ولو حبيت تشوف الباقي هتلاقيهم سلسلة فيديوهات ورا بعض، هتبتدي تنزل لكل الأجزاء اللي في الغسالة. ولو حبيت غيرك يستفيد اعمل مشاركة للفيديو. ولو حبيت تشوف الفيديوهات اللي جاية اعمل اشتراك للقناة لو انت مش مشترك، وفعل زر الجرس عشان يوصلك اشعار بكل الفيديوهات الجديدة ان شاء الله. كده الحلة الاستانلس الداخلية بقت نضيفة، مفيهاش اي رواسب ولا اي زوايد من الاملاح. حتى الصليبة اللي هي الالمونيا دي انا نضفتها بكل الطرق اللي قدرت عليها لحد ما وصلت للنتيجة دي. وهنشوف بقى هنعمل ايه في الحلة الخارجية اللي هي البلاستيك الجزئين، لان برضو فيها رواسب بس اسهل شوية من الستانلس. كمان نضفت الاكس اللي عليه البيلي والوتر سيل، ومكان النحاس اللي بيبقى عند الوتر سيل اتنعم خالص. هنا بقى السخان متغطي بالرواسب ديت، هتتنضف كلها لان الشكل ما يسرش، يعني ما ينفعش يتغسل فيها كده خالص.
وحتى السخان مش هيسخن كويس بطبيعته. بص سمك تخين شوية يعني، وفي حتت أدخل من كده. كل ده هيبقى نضيف جدا قبل ما أقفل أي حاجة. هنا الحمد لله بقت نضيفة وكلها اتعملت كويس، والسخان بقى لسه شوية بس عليه. مش هسيبه برضو إلا لما يبقى كويس زي ما كان جديد إن شاء الله، بقدر الإمكان يعني. برضو الأماكن دي تتنضف، بتبقى شايلة حاجات مش نضيفة. بص مطلعة كمية قد ايه من الترسيبات، غير اللي كنسته قبل كده ولسه كمان. ده مفك انا عامله زي الازميل، بيشيل الحاجات التخينة شوية اللي ماسكة عند السخان عشان السخونية. برضو لازم اكشف المعدن بتاع السخان عشان يبقى يسخن اسرع على طبيعته، ما يبقاش متغطي كده. كده واضح ان الحلة بقت انضف، وحتى الشفة اللي هي عند الجوان اللي هو نص الحلة اتنضف مكان الزوايد اللي فيه، برضو الترسبات اللي فيه والمسحوق الناشف ده، عشان هنحط بعد كده سيليكون فيه ما يبقاش فيه مشكلة. الفيديو ده يا جماعة تجهيز للي احنا هنقفله بعد كده عشان تبقى الحاجة نضيفة. هننضف بعد كده البودي تحت الحلة، برضو في صدى اللي احنا شفناه. هنفك بس الخرطوم بتاع الترومبة عشان مكان الترومبة هنا برضو فيها ترسبات جامدة جدا هتسد الدنيا بعد كده. فانا هفك الترومبة عشان ننضف كل الاماكن اللي فيها الخراطيم. هنفك الثلاث مسامير دول، هيطلع معانا الترومبة. بص الاماكن اللي كلها برضو ترسبات من المسحوق هنا والفتحة اللي فوقيها برضو. ما ينفعش طبعا ننضف كل النظافة دي ونسيب هنا، فانا هفضل وراها لحد ما تبقى زي الجديدة بالظبط، وهنضفها بخرطوم مية وبليفة وكده وبسلك. او ادي القاعدة اهي بتتنضف عشان مكان الصدى اللي كان نازل بقى بشكلها كويس. والوصلات كلها بتاعت الترومبة اتنضفت اللي هي في الجزء الابيض ده. وهنركب ان شاء الله ترومبة جديدة، لان الترومبة دي مكان الريشة بتاعتها بوش شوية وهيعمل صوت بعد فترة، فهغيرها بالمرة. يعني الترومبة صوتها عالي اصلا شوية كده، فهتتغير بالمرة تبقى الغسالة رجعت جديدة تاني. كده خلاص كل البودي بتاع الغسالة من جوه هو اتنضف، والمكان اللي ما بحط صباعي كده والمكان اللي تحتيه بقى نضيف مفيهوش اي رواسب، حتى لو في رواسب صنفرته. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.